قالت حصة المزيني ابنة المسؤول البارز في المخابرات السعودية سابقا سعد الجبري لشبكة CNN الأمريكية الأربعاء 27 من أكتوبر تشرين الأول إن ممثلين عن الحكومة السعودية حاولوا استدراجها إلى القنصلية نفسها التي قتل فيها جمال خاشقجي باسطنبول في إطار سلسلة من التهديدات لها ولعائلتها. حسب تقرير للشبكة الأمريكية فإن المزيني أكدت خلال لقاء لها مع مراسلة شبكة كريستيان أمانبور الأربعاء 27 من أكتوبر تشرين الأول أن المملكة حاولت دفعها إلى الذهاب إلى القنصلية في اسطنبول، فقد صرحت في هذا الخصوص قائلة: حمدا لله أنني لم أذهب وإلا لأصبح أبنائي دون أم وأب. سبق أن أوردت عائلة حصة هذه المزاعم في دعوى مدنية قدمت مطلع هذا العام، وبحسب الدعوى حاول ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان استدراج ابنة الدكتور سعد حصة المزيني إلى القنصلية السعودية في اسطنبول. في وقت من كتابة هذا التقرير لم تكن الحكومة السعودية قد ردت على طلب CNN لتعليقها على هذه الادعاءات. يقيم والدها سعد الجبري حاليا دعوى مدنية في واشنطن العاصمة يزعم فيها أن ابن سلمان أرسل مجموعة من القتلة لاستهدافه في كندا حيث يعيش هو وابنته، وأن السلطات في مطار أوتاوا الدولية اعترضت هؤلاء الرجال المتورطين ورحلتهم. في مقابلة مع شبكة CBS بثت يوم الأحد 17 من أكتوبر تشرين الأول، جدد الجبري الذي عمل في السابق مستشارا لولي العهد السابق محمد بن نايف قبل خلعه عام 2017 هذه المزاعم بحق محمد بن سلمان آل سعود الحاكم الفعلي الحالي للسعودية. إضافة إلى ذلك زعم الجبري أن ابن سلمان اعتقل دون وجه حق اثنين من أبنائه سارة وعمر في السعودية، فقد وجهت إليهما اتهامات بغسل الأموال ومحاولة الهرب، وحكم عليهما بالسجن فيما وصفته منظمة هيومن رايتس ووتش بمحاكمة غير عادلة ومحاولة واضحة لإكراه الجبري على العودة إلى السعودية. في حديثها لكريستيان أكدت حصة مزاعم والدها وزعمت أن زوجها أيضا اختطف. تقول المتحدثة ذاتها بهذا الخصوص: عشنا كابوسا حقيقيا خلال السنوات الأربع الماضية. تخيلي أن يستهدف والدك بالقتل وأن يعتقل شقيقك ويتهم بأشياء لم يفعلها وأن يسجن زوجك ويختطف ويعذب. هذه المعاملة لزوجها وإخوتها جزء مما وصفته حصة بالثأر الشخصي بين محمد بن سلمان ووالدها. إلى جانب ذلك قالت إن ابن سلمان يخشى ما يعرفه والدي، وإن المعلومات التي يملكها والدها قد تشكل حاجزا بين ابن سلمان والعرش. كما تقول أيضا: تعيش في خوف وقلق دائمين ولا نشعر بالأمان، ولا أدري كيف لنا أن نشعر بالأمان وأشخاص مثل هؤلاء يطاردون عائلتي ويحاولون قتلهم ويقتلون الناس في السفارات والقنصليات. من جانبهم نفى السعوديون في بيان مقدم إلى شبكة CBS هذه المزاعم، ووصفوا الجبري بأنه مسؤول حكومي سابق فاقد للمصداقية وله تاريخ طويل من التلفيق والتلاعب لإخفاء الجرائم المالية التي ارتكبها والتي يصل حجمها إلى مليارات الدولارات لتوفير حياة مترفة له ولعائلته. وقال سعد الجبري في المقابلة إن محمد بن سلمان أخبر رئيس الاستخبارات السعودي في ذلك الوقت الأمير محمد بن نايف بما نصه: أريد اغتيال الملك عبد الله، أنا أملك خاتما ساما من روسيا سيكون كافيا بالنسبة لي مصافحته فقط وسينتهي أمره. وقال الجبري في أول حديث إعلامي منذ فراره من المملكة العربية السعودية عام 2017 مع تولي الأمير محمد بن سلمان منصب ولي العهد خلفا للأمير محمد بن نايف: هذا ما قاله ابن سلمان سواء كان يتفاخر بذلك أو لا، ولكنه قال ذلك وأخذنا الأمر على محمل الجد. أكد الجبري وجود نسختين من فيديو مسجل لحديث ابن سلمان خلال هذا الاجتماع، وأنه يعلم أين توجد هاتين النسختين. وهاجم الجبري في المقابلة الأمير محمد بن سلمان مقدما الكثير من الادعاءات، كما تحدث عن اتهامه لولي العهد بإرسال فريق إلى كندا في محاولة لاغتياله واحتجاز ابنيه عمر وسارة في السعودية. وعندما سأله المذيع: هل تعتقد أن محمد بن سلمان يخاف منك؟ أجاب الجبري قائلا: هو يخاف من المعلومات التي أملكها. بينما نفى الجبري اتهامات المملكة له بالفساد والاختلاس. وقال الجبري إنه تلقى تحذيرا بعدم الاقتراب من أي مبنى دبلوماسي سعودي في كندا وعدم الذهاب إلى القنصلية أو السفارة. وعندما سألت لماذا، قالوا: لقد قطعوا الرجل.
لقد قتلوه وأنت على رأس القائمة، في إشارة إلى مقتل الإعلامي السعودي جمال خاشقجي في القنصلية السعودية باسطنبول في 2 أكتوبر تشرين الأول عام 2018. وأضاف الجبري أن محمد بن سلمان يخشى من المعلومات التي لدي وتبع بالقول: أتوقع أن أقتل يوما ما. هذا وشكلت مقابلة المسؤول الاستخباري السعودي السابق سعد الجبري حلقة جديدة في كشف شخصية ولي العهد محمد بن سلمان الإجرامية واستعداده لفعل كل شيء من أجل السلطة. وكشف الجبري في أول مقابلة تلفزيونية له في برنامج 60 دقيقة المذاع على قناة CBS الأمريكية أن ابن سلمان كان يخطط لاغتيال الملك السعودي الراحل عبد الله بن عبد العزيز. وقال الجبري إن ابن سلمان تفاخر أمام ولي العهد السابق الأمير محمد بن نايف أن بحوزته سما من روسيا من أجل التخلص من الملك عبد الله. وأضاف أن ابن سلمان ذكر أنه يستطيع التخلص من الملك عبد الله بمجرد مصافحة صغيرة معه حتى يخلي الطريق لوالده الملك سلمان ليتسلم الحكم. وجدد الجبري اتهاماته لمحمد بن سلمان بالتخطيط والسعي لاغتياله قائلا: تلقيت إنذارا بعدم الاقتراب من أي مبنى دبلوماسي سعودي في كندا، وأبلغت بأنني على قمة قائمة المطلوبين. أضاف: أتوقع أن أقتل يوما ما لأن هذا الرجل لا يرتاح حتى يراني ميتا. وأكد الجبري أنه سجل رسالة فيديو تتضمن الكثير من الأسرار السعودية والأمريكية سوف تعرض في حال تم اغتياله. ووجه المسؤول الاستخباري السابق التماسا علنيا غير مسبوق لإدارة الرئيس الأمريكي جو بايدن للمساعدة في إطلاق سراح أبنائه المسجونين في السعودية. وعمل سعد الجبري مساعدا لفترة طويلة للأمير محمد بن نايف الذي أطاح به محمد بن سلمان من ولاية العهد في انقلاب قصر في 2017. وفي أغسطس آب 2019 رفع الجبري الذي يعيش حاليا في كندا قضية من 107 صفحات في محكمة أمريكية يتهم ولي العهد بإرسال فرقة اغتيال لقتله في أكتوبر تشرين الأول 2018، لكن السلطات الكندية أحبطت المحاولة. وقضت محكمة سعودية العام الماضي بسجن 2 من الأبناء البالغين لسعد الجبري بتهمة غسل الأموال والتآمر للخروج من المملكة بشكل غير قانوني، وهما تهمتان ينفيانها. قال الجبري في أول مقابلة له منذ مغادرته المملكة إن محمد بن سلمان ليس لديه أي عاطفة. وأضاف أن الزعيم البالغ من العمر 36 عام يمثل تهديدا على الشعب السعودية والأمريكيين وبقية العالم. وقال الجبري: يجب أن أتحدث بجرأة، أناشد الشعب الأمريكي والإدارة الأمريكية لمساعدتي في إطلاق سراح هؤلاء الأطفال واستعادة حياتهم. تأتي تصريحات الجبري بعد مرور أكثر من 3 سنوات على قتل وتقطيع أوصال جمال خاشقجي، وهو أمريكي مولود في السعودية. كان يكتب مقالة رأي في صحيفة واشنطن بوست ينتقد فيها محمد بن سلمان على يد فريق من العملاء المرتبطين بالأمير داخل قنصلية المملكة في اسطنبول. وأكد تقرير استخباراتي أمريكي في فبراير شباط أن محمد بن سلمان وافق على عملية القبض على خاشقجي أو قتله، غير أن إدارة بايدن لم تعاقب محمد بن سلمان مباشرة. واتخذ بايدن موقفا أكثر صرامة مع الرياض فيما يتعلق بسجلها في مجال حقوق الإنسان والحرب في اليمن من سلفه دونالد ترامب الذي كانت تربطه علاقات وثيقة بمحمد بن سلمان. وكان الجبري مساعدا للأمير محمد بن نايف على مدى فترة طويلة في وزارة الداخلية، بما في ذلك مساعدته في إدخال إصلاحات على عمليات المخابرات وعمليات مكافحة الإرهاب في المملكة.